فارقوهم، لا تدعوا خشبة تطفو. الله أكبر. في بطون التواريخ المنسية سطرت ملاحم بالدم والنار. يوم ظن أسياد الجليد أن أمواج المتوسط هشة أمام قوة سفنهم، فكان الاستقبال جحيماً، وكانت مياه الأندلس مقبرة لأساطير الشمال. بعد الهجوم المدمر الذي شنه الفايكنج على إشبيلية عام 844 ميلادي، بدأ تحول استراتيجي خطير. الأندلس لم تعد أرضاً تهاجم، بل قوة بحرية تبنى في الظل. قام الأمير عبد الرحمن الأوسط بتأسيس أسطول بحري قوي وبناء ترسانة بحرية لصد أي هجمات مستقبلية. في عهد الأمير محمد الأول بن عبد الرحمن كانت إمارة قرطبة قوية وغنية وذات أسطول بحري مهيب. مولاي، العيون تخبرنا أن المجوس يبنون سفناً بحجم الجبال. إنهم قادمون لا محالة. من عاد إلينا باحثاً عن الموت وجب علينا أن نكرم ضيافته. باعفوا عطاء عمال الترسانة. أريد سفناً تكسر الموج وناراً تذيب الحديد. تنسب بعض الروايات البحرية قيادة جزء من الأسطول إلى القائد الأندلسي خشخاش بن سعيد. خشخاش بن سعيد بن أسود الأندلسي واحد من أبرز الشخصيات البحرية في التاريخ الإسلامي والأندلسي. لم يقتصر دوره على كونه قائداً عسكرياً ساهم في دحر الفايكنج، بل امتد ليصبح مستكشفاً جريئاً. قاد أول رحلة موثقة في المصادر العربية لاختراق المحيط الأطلسي أو بحر الظلمات. رغم أن فكرة اكتشافه لأمريكا تظل غير مدعومة بأدلة أثرية أو مادية قاطعة، إلا أن إنجازه الفعلي يظل عظيماً بمعايير عصره. مجرد الإبحار في المحيط الأطلسي المجهول والعودة منه كان يعد معجزة ملاحية. الفايكنج القادمون من أقصى الشمال الأوروبي، أو المجوس حسب المصادر الأندلسية، لارتباط ديانتهم الوثنية بتمجيد النار وتعدد الآلهة. أكثر من 60 سفينة دراكار تشق البحر كالسكاكين، أسطول يقوده اسمان مرعبان في ذاكرة المجوس: بيورن إيرونسايد وهاستين. هنا حيث تشرق الشمس بذهب لا ينضب. أجدادي اكتفوا بالفتات، أما أنا سأجلب روما والأندلس تحت قدمي. الذهب هناك تحرسه سيوف الجنوب، ونارهم ليست كنارنا. لا تستهن برجال الجنوب العراة، لديهم سموم لا نعرفها. لكن ما لم يتوقعوه أن غرب المتوسط لم يعد فراغاً بحرياً. أدرك المجوس أن أبواب الأندلس الغربية قد أوصدت بالحديد، فقرروا ركوب الخطر الأكبر: عبور مضيق جبل طارق. نهبوا الجزيرة الخضراء، ثم عبروا إلى الساحل المغربي وهاجموا إمارة ناكور، قبل أن يوجهوا أنظارهم نحو جزر الباليار، جزيرة مايوركا الحالية في عمق البحر المتوسط. المجوس، شياطين البحر،
اهربوا للجبال. كل هذا مجرد بداية. اجمعوا كل شيء. سقطت مايوركا المنعزلة، وباتت ثغور المسلمين الشرقية مكشوفة أمام وحش لم يعتد سوى الافتراس. هل فشلت دفاعات الأندلس؟ هل تخلت قرطبة عن الجزر التي كانت جدارها الشرقي الحصين؟ لقد اجتاح المجوس الجزر الشرقية. لقد دمروا كل شيء. لم تكن غارة عابرة، بل كان اجتياحاً. 3 سنوات والمجوس يعيثون فساداً في بحر المتوسط، وكأنهم استوطنوا الموت. لقد تجاوزوا الجزر الشرقية وتوغلوا نحو الشرق. إنهم لا ينوون العودة. الجشع يعمي البصر. دعوهم يسمنوا من غنائم الروم، وحين يعودون مثقلين بالذهب والغرور سنكون نحن باب الجحيم الذي ينتظرهم عند المضيق. من قرطبة لم يكن الرد سياسياً، بل هندسياً وعسكرياً. محمد بن عبد الرحمن يأمر بتحريك الأسطول. السفن الأندلسية لم تكن مجرد ناقلات، بل منصات قتال متقدمة مزودة بآليات قذف النيران. عام 861 ميلادية، أسطول الفايكنج المنهك والمثقل بالثروات والعبيد يقترب من مضيق جبل طارق للعودة للديار. أرسلوا طيور النار، لا ترحموا من لم يرحم ديارنا. البحر لنا والأرض لنا. كانت تكنولوجيا النار ضد عنف الفأس، لكن أساطير الجليد ذابت في لهب الأندلس. كانت النتيجة ثقيلة على أسطول الشمال. من أكثر من 60 سفينة، حوالي 40 دمرت بالكامل. بقايا الأسطول لم تختفي في البحر، بل هربت نحو الداخل. الآلهة لم تكن معنا اليوم يا بيورن. هذا الجنوب محروس بنار لا نعرفها. لن نعود إلى هذه المياه أبداً. الفايكنج هربوا عبر نهر إبرو شمال شرق الأندلس، ثم تحول المسار إلى أرض مسيحية شمالية، ووصلوا برا إلى مملكة بمبلونة المسيحية، حيث قاموا بأسر ملكها غارسيا إنيغيز مقابل فدية ضخمة قبل أن يعودوا إلى الشمال. لكن الحقيقة الأهم أنهم لم يعودوا كما دخلوا. ومن رحم تلك المحنة ولدت سيادة الأندلس البحرية المطلقة، وظل البحر المحيط يتهيب رفع أشرعتهم
لقرون تلت.